السلام عليكم. كما راكم تشوفوا ال site افتح الجمعة. شحال الساعة؟ راها 6:30، هذيك 7:30، هذيك 19 تاع l'Europe. l'essentiel راكم تشوفوا لحد الان. شوف ال site كيفاش راه. ربي يسهل الجميع، ما تقلقوش وربي يوفق ان شاء الله. السلام عليكم.